السلام عليكم الاصدقاء، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذه اللي غتكون مخصصة لتصحيح جهوي، وبالضبط لضمان 8 ديال النقاط اللي خاصين بما يخص الدوال. مزيان، donc عندنا بالنسبة لهاد الدالة هذه اللي كاينه في هذا الجهوي اللي هي f de x égale à x au carré moins 2x plus 2. Donc ال traitement ديال هاد النوع ديال الدوال راه واحد ال traitement اللي هو سهل بزاف، وحنا نتعلموا حاليا ولا دابا كيفاش غادي نتعاملوا مع هاد الاسئلة هادو اللي هما بساطين ديال الجهوي. Donc نشوفوا اول question شنو كتقول ليا. اول question قال لي احسب f de 0، f de 1، f de 2. اول حاجة فاش كيقول لي احسب f de واحد العدد ولا واحد الرقم، شنو كنقصدو به هنا؟ كنحسب ما يسمى ب l'image. يعني الهدف ديالي ماشي هو نجاوب لكم فقط على التمرين، ولكن الهدف هو انكم تستافدوا la méthode ديال يعني الاجوبة. كنحسب l'image اولا الصوره، بمعنى فاش كيقول لي f وكيكتب لي رقم هنا، كيعني انني في la fonction ديالي فين ما لقيت x غنعوضها بهذا الرقم هذا بكل بساطة، وغادي نحسب. مثلا يعني عندي f de x مثلا كتساوي هي 2 x مثلا، في مثال اخر ماشي هذا المثال طبعا، وقلت لك حسب لي f de 1، شنو غندير؟ قلنا هذا رقم ياك، كيعني انني فين ما لقيت x نعوضها بهذا الرقم. مزيان، donc f de x غنخلي عفوا يعني voilà f de x هي x الاولى غندير ليها 1 و2. هنا راه بطبيعة الحال فاش كنكتب 2 x راه هي 2 fois x، donc fois 1 هي x، هنا نعوضها بهاد 1 هادي اللي قلنا. مزيان، donc la même chose، نفس ال principe غادي نمشي عليه. Très bien، نفس ال principe غادي نمشي عليه حاليا، وغادي نجاوب على la question ديالي. غنحسب اول حاجة قلنا هي f de 0، من بعد غادي نحسب f de 1 اللي هما les images، و f de 2 بطريقة بسيطه، égal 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 f de 0. فين ما لقيت x نعوضها ب 0، ها هي x الاولى، ها هي اللي هي 0 au carré ناقص 2، هي 0، هي x الثانيه، وقلنا 2 x يعني 2 fois x اللي هي 2 fois 0 زائد 2. هنا ما كايناش x donc نخلي زائد 2. مزيان، 0 au carré عارفين هي 0، عارفين بلي اي عدد fois 0 هو 0، يعني ناقص 2 fois 0 هي 0، مليار fois 0 هي 0، كتبقى ليا زائد 2 هي اللي غادي نخليه. وبالتالي الصورة ديال 0 بهاد la fonction هادي هي 2. هو الجواب الاول. نحسبوا f de 1 بنفس الطريقه. عندنا x الاولى ها هي، donc غادي نديرو 1، وبطبيعة الحال فاش كتكون x au carré كيعني ان كلشي au carré، يعني لا عطاني عدد سالب، مثلا قال لي احسب f de ناقص 3، راه في هذه الحالة هذه مثلا x au carré راه غندير ناقص 3 كلها au carré، فهمتوا؟ يعني ماشي ناقص 3 au carré، لا، يعني ماشي هذا اللي au carré، العدد كله كيكون au carré مثلا. C'est bon، donc très bien، عندنا 1 au carré ناقص 2، ها هو x الثانية، وقلنا كاينه في يعني في هاد 1 زائد 2 كيساوي شحال هادشي؟ Donc عندنا 1، باش يعني ن simplifier ال calcul، ها هي زائد 2، 1 زائد 2 هي 3، ناقص 2 في 1 هي ناقص 1، يعني ناقص 2 عفوا، donc 3 ناقص 2 هي 1. مزيان، c'est bon. Donc بالنسبة ل2 كذلك غادي نعوض هنا 2 au carré ناقص 2 fois x اللي هي 2 زائد 2 عادي. Donc هي هنا عندي هي 2 au carré اللي هي 4، هنا ناقص 2 في 2 اللي هي 4 كذلك زائد 2، 4 ناقص 4 هي، donc كتبقى حتى هي 2. إذا الصورة ديال 0 هي 2، الصورة ديال 1 هي 1، والصورة ديال 2 هي 2. مزيان، ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك نحسبوا النهايات. النهايات راه شي حاجة اللي بسيطة بزاف واخا كتخلع الاغلبيه، ويلا نشوفوا الطريقة ديال التعامل. اول limite، قال لك نحسبوا ال limite ديال x tend vers plus l'infini ديال f de x. Le principe ديال النهايات بحال ال principe ديال الصوره، يعني فاش غنبغي نحسب واحد النهاية غادي نجي هو اي هذا العدد هذا اللي يؤول اولا x فاش كيقول ليا لواحد la valeur، هاد la valeur هادي كنمشي كنعوضها في x، نفس ال principe تقريبا ديال les images، ومن بعد هاد كن traiter ديك الساعة la limite ديالي. Donc يلا نشوفوا l'exemple. Donc قلنا اجي ها هي x carré، هذا هي الوسخ ديالي، وسخ 2 x زائد 2. اشنو قلنا؟ x هي بحال نعتبروها كتساوي plus l'infini، واخا ما كتساويهاش طبعا، غير كتقول ليها donc نعتبروها. Donc هي بحال فاش كنقولوا plus l'infini au carré، هذا غير وسخ طبعا، ناقص 2 في plus l'infini زائد 2. دابا خاصنا نفهمو بلي كاين شي حوايج اللي ما معرفينش في الرياضيات، ما نقدرش نعرفهم. Par exemple هاد الحالة اللي طحت فيها، اجي نبدا نتريتيوها. عندنا plus l'infini au carré هي plus l'infini، يعني كتبقى حتى هي راه ما لا نهاية في le sens الموجب. ناقص جوج في plus l'infini، هنا plus مع ال moins تلقى لي يعني moins l'infini، وجوج راه جوج في moins l'infini راه بحال بحال، وهذه راه اصلا مهملة قدام هاد l'infini، حيت l'infini هو واحد الاعداد اللي لا نهائيه. طحت في واحد المشكل ديال plus l'infini moins l'infini، وهذه ما معرفاش في الرياضيات، donc ضروري خاصني شي حل باش نحسب هاد la limite هادي. حيتاش علاش؟ في plus l'infini و moins l'infini انا ما عرفاش شكون هو اللي كبير فيهم، يعني واش هاد l'infini ولا هذا، باش نقدر نجزم واش هاد الشيء كيساوي plus l'infini ولا moins l'infini ولا صفر، ولا يعني الا كانوا كيتساواو ولا شي حاجه. وبالتالي هاد القضية ما نقدرش نعرفها. داكشي باش كنقلب على واحد la méthode باش نحسب la limite ديالي. Très bien، la méthode اللي غنستعمل هنايا هي انني غنعمل باكبر اس. Donc فاش كنكتب x au carré moins 2 x plus 2، اكبر اس هو هذا اللي فيه au carré، donc غنعمل به. C'est bon، نعمل به يعني خاص تكتب عندي على شكل x au carré fois شي حاجة بهذه الطريقة هذه. مزيان، اذا اجي نعملوها. فاش غندير x au carré وخاص هادشي كامل يرجع ضرب. اول حاجة فاش غنضرب x au carré باش تعطيني هاد x au carré الاولى، غنضربها في واحد عادي، حيت واحد fois x au carré هي x au carré. مزيان، ناقص غادي نقسم، حيت فاش هنا راه بحال ضربت في x au carré، donc غنقسم عليها. OK، donc جوج x على x au carré، la même chose هنا جوج على x au carré، قسمت كلشي على x au carré. هنا غتمشي لي واحد x مع x au carré مع واحد ال x، حيت x في x هي x au carré، وبالتالي غادي يولي عندي التعميل بهذا الشكل: 1 moins 2 sur x plus 2 sur x au carré. وحنا عارفين واحد المعلومة خاصها تكون عندنا ضروري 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 ومؤكد، انه رقم ولا عدد على l'infini كيساوي الصفر دائما، رقم على l'infini كيساوي الصفر. Donc اجي دابا نعوضو هنايا. Donc هادشي كيساوي la limite plus l'infini ديال x au carré، يعني حنا راه عملنا هادي، راه هادي f de x، راه حنا باقيين في f de x، عامل لي 1 ناقص جوج على x plus جوج على x au carré. مزيان، هادشي كامل كيساوي limite في plus l'infini ديال voilà، يعني هنا راه كلشي واضح. غنجيو نشرحو هنايا، غادي نشرحو هادي شحال كتساوي وهادي شحال كتساوي باش يكون الجواب ديالنا واضح. Donc la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال moins 2 sur x شحال كيساوي؟ راه فاش كنجي نعوض هنا plus x plus l'infini، يعني عندي ما لا نهاية لتحت، وقلنا اي رقم على ما لا نهاية راه كيساوي صفر، donc هادشي كيساوي صفر. هادي الاولى. الثانية اجي نبرهنو على هادي حتى هي، limite x tend vers plus l'infini ديال 2 sur x au carré. ها هي عاوتاني الا عوضت هنا ب x plus l'infini، plus l'infini au carré هي plus l'infini، وعدد على l'infini كيساوي صفر. شنو كيبقى ليا هنايا؟ بقى ليا هنايا واحد traitement اللي بسيط اللي فيه غادي ندير انه بالتالي limite ديال x tend vers plus l'infini كيساوي، هنا هادي صفر وهادي صفر، كتبقى ليا هي x au carré fois 1، ولكن ما كنكتبهاش بهذه الطريقة هادي حيت خاصني الا عوضت خاصني نعوض كلشي. انا وضحت ليه بلي هادي صفر وهادي صفر، كتبقى ليا x au carré fois 1 اللي هي x au carré، وغنعوض هاد x au carré plus l'infini، يعني هاد la limite هادي ديال f de x كتساوي plus l'infini automatiquement. وهذا هو الجواب الاول. C'est bon، هذا هو الجواب الاول. بالنسبة ل la limite الثانية ديالي، هنا راه غتكون l'idée وضحت اكثر حيت فصلنا مزيان في la limite اللي قبل. هنا قال لك نحسبوها في moins l'infini f de x. بنفس الطريقة غادي نديرو la limite x tend vers moins l'infini، وغادي نجي نعوض هي x au carré moins 2 x plus 2، la même chose. يعني فاش غنجي، اولا عفوا، اجيو يعني غادي نجي وغادي نعوض هنا moins l'infini في plus في اي x ب moins l'infini، donc هي moins l'infini. هذا هو السخ ديالي باش نضبط الامور ديالي، au carré ناقص جوج fois x اللي هي moins l'infini، بحال كنحسب الصوره، زائد جوج. Moins l'infini au carré هي moins في moins غتولي هي plus l'infini. هنا ناقص مع ناقص حتى هي غتكون plus l'infini، fois جوج ما كيهمنيش، وهادي جوج حتى هي راه مهمله. هنا كنلاحظ بلي ما عنديش اصلا مشكل، حيت الاشكال اللي في الرياضيات هو ديك plus l'infini moins l'infini هي اللي مشكله. اما هنا راه هادي خارجه ليا نيشان، ما نحتاجش ندير لها حتى شي حاجة وما نحتاج لا نعمل لا والو. Plus l'infini شي حاجة كبيرة بزاف، زدت عليها حاجة كبيرة بزاف، راه كتبقى حاجة كبيره، وبالتالي هنا automatiquement كتساوي plus l'infini. وهذا هو الجواب ديال هاد la limite الثانية بكل بساطه. Très bien، ندوزو دابا، عفوا، ندوزو دابا للسؤال الموالي. شنو قال لنا هذا السؤال هذا؟ قال لنا نبينوا. اجمل الاسئلة في العالم هما اللي كيقول لك بين، حيت هنا كتكون كتفادى الاخطاء بالطريقة اللي هي 100%. يعني الا كاع الا غلطتي في الحساب ولا شي حاجة وما خرجتش لك ديك la valeur، راه كترد البال وكتمشي وكتعاود الحساب ديالك. Donc قال لك montrer اولا بين باللي quel que soit x appartenant à R، راه f prime de x كيساوي جوج fois x moins 1. Donc مزيان، اول حاجة غادي نبداو ب soit ولا ليكن x كينتمي ل R اولا x من R كيف ما هما كاتبين. اجي نحسبو f de x. اول حاجة عندنا f de x égale x au carré moins 2 x plus 2. Donc f prime de x هي هادشي prime plus 2 prime، حيت هادشي ديال f de x. Donc f prime de x هي، حنا عارفين بلي فاش كيكون عندي x au carré اش كندير وبغيت ندير ليها prime، pardon، راه هي هاد جوج هادي كنهبطها وكندير fois x، وهنا كيبقى هو واحد حيت كنقص منه واحد، donc automatiquement كتبقى هي جوج x. الحاجة الثانية هي فاش كيكون عندي اي عدد، واحد العدد، عدد ولا رقم fois x prime، راه كتساوي هذاك العدد، كيمشي ليا x كيطير. C'est bon. Donc la même chose غنطبق هنايا، هادي في prime يعني x au carré prime moins 2 x prime plus 2 prime. الحاجة الاخرى اللي خاصنا نعرفو هي ان عدد، اي عدد بوحدو prime كيساوي الصفر. C'est bon. Donc ها هي قلنا جوج x prime هي deux، عفوا، x au carré prime هي جوج x، ها هي نعوضو بها. هادي الثانية غنخليو ناقص. قلنا بلي الا كان عدد لاصق في x ودرنا ليه prime، هو عدد لاصق في x راه هو داك العدد، donc كطير x كتبقى جوج، وهذا راه عدد بوحدو في prime، قلنا اي عدد prime راه كيساوي الصفر، donc plus صفر. كتبقى ليا f prime de x هي جوج x moins deux. اش غيبقى ليا؟ يبقى ليا نعمل بجوج حيت ما بقاش ليا l'espace، غنعمل بجوج، ها هي حيت كتعاود عندي هنا، donc هي x moins هذاك le un اللي بقى هنايا، donc هي deux عامل لي x moins un. هكا نكون برهنت quel que soit x appartenant à R. بالنسبة يعني السؤال باء، غنبقاو نيت في ثلاثة. السؤال باء قال لك حدد الاشارة ديال x moins un ثم ضع جدول تغيرات الدالة f. اول حاجة خاصني نعرف x moins un كيفاش كت varier، يعني امتى كتكون positive، امتى كتكون négative، et cetera. اول خطوة خاصني ندير هي نقلب على الحل ديال هاد المعادله ديال هاد le terme هذا اللي عطاوني quand il égal à zéro. OK، يعني x moins un égal à zéro. غنقلب على الحل امتى كت s'annule هادي، هادشي اللي تعاوني ندير يعني نحدد هاد الاشارة هادي. C'est bon. Donc هادي معادلة عادية من الدرجة الاولى، غادي نجيب واحد لهنا ناقص واحد لهنا وغتحول لواحد، يعني هاد le moins كترجع plus وكتمشي للجهة الاخرى كتساوي plus un اللي هي un. هاني لقيت الحل ديال المعادلة ديالي، حيت حنا كنقلبوا دابا على x moins un. مزيان. L'étape الاخرى هي كنرسم الجدول ديالي بكل سهوله، ها هي، ها هو بسهولة جدا. Donc هنا كنكتب x moins l'infini plus l'infini، وهنا x moins un ديالي امتى كت annula. ها هنا لقيناها، كنديرو هنايا كنقولوا بلي هنا فين كت annula لينا. C'est bon. دائما عقلوا بلي بالنسبة للمعادله من الدرجة الاولى راه كيكون عندنا هنايا كنديرو اشارة a، وشنو هي a؟ دابا نقولوها، وهنا عكس اشارة a، اشارة a. هادشي كامل غنحيدو غير للتوضيح فقط. اشنا هي a؟ كتكون عندي معادلة من الدرجة الاولى كتكتب على هذا الشكل a x plus b égal zéro. في هذه الحالة a هي واحد ما لاصق والو في x، و b في هذه الحالة هي ناقص واحد. مزيان. كنجي كنشوف داكشي اللي لاصق في x، x ها هي ياك، شنو لاصق فيها؟ واش داكشي اللي لاصق فيها واش positif ولا négatif؟ كنحط الاشارة ديالو هنا وكنحط ال x ديالو هنا. C'est bon. Donc اجي نشوفوا le cas ديالنا حنايا. هنايا في هذه الحالة هاجي عندنا x moins un، وشنو لاصق في x؟ هي واحد. واحد واش positif ولا négatif؟ Positif. Donc هي اشاره نكتبها هنا اللي هي positif، وهنا l'axe. هنا نكون ساليت، presque ساليت، ولكن غادي نجي نوضح ليه، حيت فاش كنكون رسمت هذا راه automatiquement حددت الاشاره، ولكن نقول ليه راه فين كتكون positive في 1 plus l'infini و x moins 1 كتكون négative. فاش هي moins؟ في moins l'infini. هاي هو l'intervalle 1 بكل بساطة، و x moins 1 égale à 0 lorsque x égale à 1. صافي، بحال هكا راني حددت الاشاره ديال x moins 1. كيبقى لي الكماله ديال الجواب ديالي. الكماله ديال الجواب، قال لك نوضع جدول التغيرات. جدول التغيرات كيفاش كيترسم عندي؟ كنرسم جدول بهذه الطريقه هذه، كندير x كذلك moins l'infini plus l'infini كيف العاده. شنو قالوا لي في هاد la question هادي؟ طلبوا مني دابا اني نجدم، عفوا، نوضع جدول التغيرات. Donc جدول التغيرات، هما ما جاوش وقالوا لي فقط هاد x moins 1 يعني اعتباطيا، ولكن عطاوها لي حيت كاينه في f prime de x اللي هي باش غنحدد يعني الاشاره ولا جدول التغيرات. C'est bon. Donc عندي f prime de x كيساوي 2 facteur de x moins 1. OK، donc اجي دابا قلنا هادي s'annule في 1. هنا كندير f prime de x ديالي وهنا f de x. غادي نكمل الرسم ديالي بهاد الطريقه هادي. هنا كندير بلي راه f prime de x هي اللي s'annule، ها هي اللي درسنا الاشاره ديال x moins 1، والاشاره ديال x moins 1 راه هي الاشاره ديال f prime de x. علاش؟ حيت هنا واحد ما كتاثرش. C'est bon. Donc لقينا بلي هنا كتكون plus وهنا moins عادي، وهنا دائما فاش كتكون عندنا moins في f prime، moins في f prime de x، راه كيعني تناقصيه بالنسبه ل f de x، و une fois كتكون عندي plus راه كيعني كيف تنقولوا تزايديه. Voilà، تناقصيه وتزايديه ولا كرواسونت ولا décroissante et croissante. كيبقى لي انايا حاجه وحده، انني نقاد الصور. شنو قلنا؟ حسبنا قبيله f de 1، شحال لقينا فيها؟ Donc f de 1 هي 1 plus 3، donc هي 1. Voilà، donc نعاودو 1 carré moins 2 plus 2، donc هي هذيك. هنا كيفاش غادي نحسب الصوره ديال moins l'infini؟ راه حسبنا déjà la limite. هنا شحال كنا لقينا؟ لقينا plus l'infini. وهنا راه فاش كنحط هاد المعطيات هادو راه كنتاكد من داكشي اللي درت واش logique ولا ماشي logique. C'est bon. وشحال لقينا في x plus اولا x tend vers plus l'infini؟ لقينا كذلك plus l'infini. وبحال هكذا راه logique انه هاد الداله هادي كتجي من plus l'infini كتهبط ل 1. فتخيلوا معايا دابا كون لقينا في la limite quand x زعما غادا moins l'infini، لقيت فيها moins l'infini، donc moins l'infini نقول لها كتهبط ل 1، ما يمكنش، حيت moins l'infini déjà هابطه، كيفاش تهبط ل 1؟ فهمتوا؟ Donc هنا كنتاكد بلي راه هادشي بعدا اللي درت راه logique، plus l'infini، 1 plus l'infini. Donc les limites ديالي زعما كيكون عندي واحد النظره انها راها صحيحه. وهكذا نكون ساليت جدول الاشاره ديالي بواحد الطريقه اللي بسيطه.